سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الو حبيباتي، مرحبا بكم معايا في قناه نور لايف ستايل. على بالي طولت الغيبه ميلا غالب باسكو جات حاجه جديده في حياتي اللي راح نقولها لكم اليوم. ونورمالمون اللي راهي يتبعني في الانستغرام تاعي على بالو بيان هي الحاجه الجديده في حياتي، وتاني هو الموضوع اليوم اللي راح نحكي عليه. باسكو كامل طلبتوا مني في الانستغرام، يعني انا درت لكم لي شوا وانتم اختاريتوا واش نحكي لكم. الوغ قررت نحكي لكم كلش، يعني ماشي الاغلبيه اللي اختاروا داك الموضوع، يعني راح نهضر عليه، يعني راح نهضر عليه كلش. الوغ راح نحكي لكم على تجربتي مع التعليم، وراح نحط لكم فيديوهات قصيره هكا على حسب ما طلبتوا مني. بصح يعني راح نحكي لكم كل فيديو موضوع. الوغ راح نحكي لكم عن تجربتي مع التعليم، كيف تعاملت مع مختلف التلاميذ والصعوبات التي واجهتني. قبل ما نبداو هذا الفيديو ما تنساوش تدعموني بلي جام ولي كومونتير نتاعكم، دوك شابين والحلوين كيما نتوما حلوين. واللي مازال ما دخلتش القناه تابوني في القناه وتفعل زر الجرس هكذا باش يوصلك كل جديد. كالعاده نبداو الفيديو تاعنا على بركه الله وحفظه. الو حبيبتي، قبل ما نحكي لكم كيف تحصلت على منصب، راح نحكي لكم علاش اخترت نكون استاذه. لانه هذا اهم حاجه في المنصب تاعك، انه يكون عندك هدف شغف انك تكوني حاجه اللي تبغيها، يعني من البدايه من اللي تكوني صغيره وعلى بالك باللي راح تكوني يعني واش راح تخرجي، يعني المهنه اللي تكوني حبتها. اول حاجه راح نحكي لكم عليها تجربتي من كنت في البريمير، يعني ملي كنت صغيره. انا كنت نبغي نكون استاذه، يعني نبغي نقري ايتو، حتى من كنت نرجع للدار ونريفيزي ونحل التمارين تاعي ايتو. كنت نقري خواتاتي يعني كنت نديرهم، خواتاتي كانوا صغار عليا، كنت نديرهم انا زعما استاذه وهما تلاميذ عندي. الوغ هذاك التمرين اللي حضرته ولا هذاك الدرس اللي احفظته نجي نقدمه على الاساس يعني استاذه، كنت نقريهم ومام كنت نرفد احصى، كنت نضرب اللي قباح معنى نضرب، ندير كيفاه دير بروف نتاعي. ملي طلعت هكا وانا نحب هذه المهنه، يعني انا كنت نبغي بزاف مهنه الاستاذه. الوغ كنت باغيه نكون استاذه وخلاص، يعني في البريمير كنت باغيه نكون استاذه، يعني كنت نشوف البروف تاعي كيف يتعامل الاستاذه تاعي كيف تتعامل. الوغ هذه في البريمير. بالنسبه للسو ام يعني حددت، يعني من طلعت السو ام وليت نبغي ماده التاريخ وجغرافيا. الوغ بديت نحدد، يعني بديت نحدد شاني باغيه استاذة تاريخ وجغرافيا. كنت نبغيها بزاف هذه المادة، ومام كنت كانت عندي يعني هكا ندي فيها نقاط شابين، يعني 20/20 ما كانش لي حالي. الوغ نحكي لكم حاجة، كنت عند بروف تاعي كنت ندي 20/20، مي في الاختبار ما كنتش يعني ندي 19 ونص، يعني ماكسيموم 19 ونص، كنت نزعف ونبكي. الوغ والله كنت توجور نبكي. يجي عندي بروف يقول لي ما نجمش يعني نعطيك 20 باسكو هذاك في الفروض، يعني في الاختبار كان وضعيه ادماجيه مالغري تو دايره كلش، ما يقول لي يعني ما نلزمش نعطيك 20. انا والله غير هذاك النص وكنت نبكي عليه. وكنت كل حصه نحفظ سيرتو في الماده التاريخ وجغرافيا، يعني كنت نبغيها بزاف. ومام الشيء اللي خلاني نبغي ماده التاريخ وجغرافيا هي مرت عمو، الله يرحمه ويكون مثواه الجنه، وربي يسكنه فسيح جناته ان شاء الله يا ربي. هي كانت بروف تاع استوار جيو. الوغ كانت قدوتي وتعجبني بزاف. الوغ قلت يعني كل يوم وراح تكون، يعني مما كنت نروح عندها باغ اكزومبل مين كنت في الباك كنت دايره لي كور عندها ويتو. كنت نشوفها كيف تعاملني كيف تشرح لي، يعني كان عندها معلومات وكان عندي شغف باش نكون استاذ يعني استوار، يعني نكون بروف تاع استوار جيو. انا كانت قدوتي، نقولها ربي يحفظك لينا ان شاء الله، يعني كانت هي من بين السبب الهدف نتاعي اللي كنت اني نكون استاذه تاع تاريخ وجغرافيا. الوغ كبرت، يعني حقا كبرت، طلعت للجامعه. مالغري واجهت شويه صعوبات في الجامعه. دوك نقول لكم كيفاه واجهت الصعوبات في الجامعه. الوغ انا كنت من بغيت نطلع بلا الجامعه، يعني من طلعت الليسي
دوك بيان سور من يكون عندك خواتاتك يكونوا كبار عليكم باغ اكزومبل دايرين علوم تجريبيه يعني دايرين سيونس، هنا بطبيعتنا كاع يبغوا سيونس تخرج ليتيرير ما تخرجش يعني الادب ما تخرجش. الوغ يعني كان ضغط شويه، كان بابا مثلا يقول لي بلي نو ديري كيما اختك علوم تجريبيه كاع ما قريتيش يعني كاع ما جبتيش الباك يعني فيها لي جوا باش تخدمي ويتو. الوغ انا ما كنتش نبغي يعني كان عندي حظ اني ندير سيونس عادي ميم كنت نحب الماتس وكاع مي لا غالب كنت باغيه ماده تاريخ وجغرافيا. على بالي بلي ميم علوم تجريبيه وتخرجك يعني تاريخ وجغرافيا مي كنت باغيه نكون في الادب يعني ادب عربي. الوغ كاع داك الضغط وكاع هذاك تاع انك ديري سيونس وما ديريش لاتر ومنا مي قعدت في راي تاعي وقلت ندير يعني ندير تاريخ وجغرافيا يعني ندير الادب. الوغ درتها ملي طلعت للجامعه، كانوا لي شوا نتاعي من بين لي شوا كومونيكاسيون. بابا قال لي ديري كومونيكاسيون باسكو كومونيكاسيون مليحه يعني تروحي الاداره تخدمي تروحي لابوست ويتو يعني في اي مجال تخدمي. الوغ بروف شا غادي ديري بها يعني لا درتي تاريخ وجغرافيا غادي تخرجي غير بروف تاع تاريخ وجغرافيا ابار سا ما غادي تخدمي والو. الوغ مالغري تو ما درتش عليه وواصلت يعني كان عندي طموح اني ندير تاريخ وجغرافيا درت تاريخ وجغرافيا يعني رحت الاستواغ قريت الاستواغ عام يعني درت استواغ جينيرال. اي ابري زدت الماستر وتخصصت يعني تخصصت في المعاصر باسكو انا كنت نبغي المعاصر بزاف. الوغ هذه هي حاجه اللي بغيت نقولها لكم يعني راح ننصح لكم فيها رغم كل الصعوبات يعني اللي كنت واجهتهم يعني بزاف ما همش كبار مي يعني في وقتنا كان شويه صعوبه انك تجي ضد والديك شويه. مي انا كان عندي شغف سي بوغ سا قنعتهم بالتي هي احسن يعني ما تمردش وقلت له انا منا وقرايتي نو مي يعني قنعتهم واش راني باغيه سي بون قالوا لي قرا. الوغ هذه اللي ننصحكم بها انه الشغف تاعكم حقوه يعني ننصحكم البنات ديروا الحاجات اللي تقتنعوا بها نتوما الحاجات اللي تبغوها نتوما اللي ماشي على حساب والديكم. باغ اكزومبل كاين اللي باباه يخدم في دومين الوغ يبغي بنته ولا ولدو يكون في الدومين تاعو ماشي اوبليجي تكوني في الدومين تاع باباك ولا موك ولا جو سي با انا باش تكملي واش هي قرات ولا واش هي تخدم يعني باش تخدمي عندهم ولا يدو. الوغ كيما قلت لكم يعني ما تدوش حاجه على حساب والديكم ولا على حساب لا فامي تاعكم دو واش نتوما راكم باغيين يعني حق نتوما يعني الشغف نتاعكم قبل ما تكون عندك مهنه لازم تكون عندك شغف. هذه هي البنات. الوغ دوك نروحوا كيفاه حكمت هذا المنصب بسرعه يعني بعد تخرجي يعني انا تخرجت سنه. الوغ حبيبتي انا من الناس اللي يسمعوا حاجه يعني باغ اكزومبل كاين منصب في مؤسسه ويدو ديراكتومون روح يعني ما نستناش يعني ممنوع ندير الكعاد يعني لبغات نكون انا باسله يعني اي حاجه نسمعها نروح المؤسسه تيتو. الوغ كيما سنا البنات بيان سور تاع 2020 اللي تخرجنا ما كانش لي كونكور الكورونا ويتو بالك في 3 سنين ما جاش الكونكور تاع الاساتذه. الوغ داروا لنا هذه تاع تعاقد انك تربحي بالكلاسمون ويتو. الوغ انا سجلت فيها خرجت في الكلاسمون مالغري خرجت فيه بصح مازال التعيين ويتو. مي انا ما قعدتش رحت حوست في المؤسسات حطت الاستخلاف نتاعي يعني باش نكون مستخلفه عن يعني عن اخرى سواء كانت ماترنيتي ولا كان داريا اوبيراسيون ولا جو سي با كونجي ويتو. مي ما كنتش نقعد يعني كنت ندير البوزيت نتاعي والحمد لله يا ربي تحقق لي هذا الشيء. الوغ المهم كما قلت لكم انا ما كنتش نقعد يعني كنت نحوس يعني اي حاجه نسمعها في المواقع التواصل الاجتماعي نسمع مع صحاباتي ويتو كنت نتشجع ونروح ندفع. مالغري تو نعطيكم نصيحه حاجه يعني تقولوا باللي خلاص هنايا ماشي قبلونا وكل شيء بالعرف ومنا على بالي بلي يعني الدوله تاعنا كل شيء يتمشى بها بالعرف مي كاين حاجات اخرى كاين مكتوب ربي يعني كون ما يكونش كاتبها لك ربي حتى وتجي بالعرف ما يكتبها لكش. انا نقول لكم حاجه كنت ندي الدوسي تاعي اللي قيسه حيقيسه اللي يقول لي صاي دخلنا اللي ما دخلش يقول لك دخلنا يعني يعطوها ليهم بيان سور. انا هكا ما فقدتش الامل. اخر حاجه كنت رايحه ناقلها رحت للمؤسسه لقيت فيها يعني شفت بوست لقيت رحت للمؤسسه بندفع الدوسي تاعي. على بكرت صباح رحت وانا خارجه من الدار قلت يعني رايحه وخارجه قلت بلي خلاص هذه كيفها كيف غيرها يعني نحط الدوسي ويجي يقولوا لي ما كانش. انا روحي هذه هي رغمي انا
بعد قلت لا نتفائل، يعني قالك تفاؤل خيرا تجده عفوا. رحت للمؤسسه، لقيت يعني زوج قدامي، مرأة وراجل جايبين دوسي تاعهم. انا ملي شفتهم رافدين دوسي عرفت بلي خلاص يعني الدوسي يعني استخلاف تاع تاريخ وجغرافيا. رحنا عند المدير، دخلنا دفعنا الدوسي تاعنا، بدا يقرا في الشهادات اللي عندي، باسكو انا فاني خدمت من قبل، يعني العام اللي فات كنت خدمت في بريمير. قاعد يشوف كان الدوسي تاعي يعني احسن من الدوسيات تاع هذوك زوج. قلنا روحوا على 12 نعيط لكم، يعني على 12 واحد منكم راح زعما يدي هذا عفوا يدي هذا المنصب. نعيط لكم. دوك انا من رجعت للدار ما نكذبش عليكم تليفون كنت مقابلاته، يعني ما قلعتوش من يدي، يعني نستنى طمعت دعيت يتم بعد خليت على ربي سبحانه، قلت عليه كتبها ربي هذيك هي. عيطوا لي شويه 12 هكا 12 ونص، عيطت لي سكرتير قالت لي السلام عليكم فلانه يتو، قلت لها وي، قالت لي المدير قال لي عيطي لها وقولي لها بلي سي بون دخلي بلا 4. نعم بلا 4، بلا 4 ادخلي بلا 4 قبلناك ويتو جاك التعيين وبالبركه عليك، يعني ديتي هذا المنصب. فرحت بزاف طرت، يعني ما نكذبش عليك، باسكو ما كنتش باغيه نقعد، يعني تخرجت منه اني باغي نخدم منه، يعني ما كانش القعد، يعني بغيت نتخرج منه نخدم منه. ما قال على بالي بلي كاين بزاف ناس راهم متخرجين شحال وما خدموش، جعل ربي لينا وليكم ان شاء الله الخدمه الدائمه. حرصت باش نديها، يعني تخرجت سموني نخدم نقعد في الدار، باسكو والفت هذاك السيستم تاع انه نروح نقرا ونجي. مام يعني كون يحلوا دكتوراه ندير دكتوراه، ما غاديش نفشل، هذه اللي ننصحكم بها. هذه هي. عيطوا لي رحت هكا الاربعاء، صباح ندو دخلت عند ديريكتور قال لي فوالا كملت الدوسي نتاعي ويتو. قال لي استاذه تفضلي الاقسام نتاعك. قلت له وات شو ولا كيما هكا، قلت له شو ولا شغل خلعته. قلت له دوكا، قال لي وي تفضلي استاذه الاقسام نتاعك. سي با فري، هذا اش راه يقول بيني وبين روحي قلت هذا واش راه يقول واش ندخل ندير عندهم. دوك انا ما عندي حتى حاجه، لا نبلوا لا فاش راهم حابسين الدروس ندخل ندير عندهم، نقول لهم كيسموني، نقول لهم نتوما كيسموك. نخلعت ما نكذبش. قلت لكم دخلت هكا سي فري، انا كان عندي اكسبيريونس يعني مع البريمير، مي شويه بريمير يعني صغار، مي سوم يعني شويه كبار. كيف ندخل عليهم، يعني دخلت عليهم بلا حاجه عندي واش نقول لهم واش ندير معاهم. دونك هذه نخلوها الفيديو الاخر. كيفاه كانت اول تجربتي، اول ملاقاتي مع التلاميذ، فريمون كانت تضحك، ضحك بزاف. يعني لازم تتبعوا الفيديو الجاي، ما تنسوش تاكتيفوا لا كلوش باش يوصلكم الفيديو الجاي ان شاء الله، هكا باش تشوفوا اول تجربه لي اللي كانت تضحك، اول ملاقاه مع تلاميذ، كيف تعاملت معاهم، اش قلت لهم، يعني في بدايه هكا باش اي وحده كانت بدايه نتاعهم تدي شويه افكار كيف تتعامل معاهم. قبل ما نختم هذا الفيديو نقول لكم حقوا واش في بالكم، حقوا اهدافكم، ما تقولوش مستحيل، ما كانش حاجه مستحيله في الحياه. وحاجه الزوجه نقول لكم ما تسمعوش للناس، ما تسمعوش كاع الناس البنات، باسكو الناس حاطه من المعنويات. والله العظيم تخرجتي عندك شهاده واش ديري بها، ما كاش حاجه واش ديري بها، كل شيء ديري به. حاجه اللي نصحها بكم، قلت لكم ما تسمعوش لهضره الناس، باسكو هضره الناس ما يحبوكش تكوني الفوق، دائما يشوفوك غير تحت. نتوما ما ديروش عليهم، حقوا واش راه في بالكم. ودوك ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه حبيباتي.